السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعينا الكرام، متتبعي صفحة بلانيت ريسبتور. مرحبا بكم جميعا، أتمنى تكونوا في أحسن حال، أحسن الأحوال إن شاء الله بإذن الله. فيديو جديد إن شاء الله، مراجعة لجهاز جديد على القناة ديالنا إن شاء الله. اللي بغى يشوف الفيديوهات أو المراجعات ديال الأجهزة اللي كاينة قبل من هذا، فما عليه يدير غير بلانيت ريسبتور في اليوتيوب وغطلع عليه القناة ديالنا. ومرحبا بكم جميعا. بالنسبة للفيديو ديال اليوم إن شاء الله غادي يكون حول مراجعات إن شاء الله ديال هذا الجهاز اللي كتشوفوا حداكم من شركة الفاسات. قبل ما نبداو المراجعة ديال هذا الجهاز، غنعطي واحد النبذة على هذه الشركة هذه ديال الفاسات. اللي ما تعرفهاش نعطي واحد النبذة عليها. بالنسبة لهاد الشركة هذه ديال الفاسات، هي شركة دخلت مؤخرا، عندها يمكن تقريبا شي سنة ولا سنتين في السوق المغربي. هي شركة كاينة متوفرة في تونس، يعني عندها الأجهزة موجودين في تونس. شركة مزيانة صراحة، تقال تثبتت المكانة ديالها في السوق المغربي، عندها أجهزة جودة زوينة، التطبيقات اللي كدير في الأجهزة ديالها زوينين، وأهم حاجة هي أنها التحديثات ديالها متوفرين. الناس ديالها اللي مسؤولين عليها في المغرب تا هما ناس مسؤولين، كيتواصلوا معنا، كيكون شي جديد كيتواصلوا معنا، كيكون شي إشكال كنبلغوه ليهم كيتجاوبوا معنا. تحياتي لهم من هذا الفيديو هذا إن شاء الله، تحياتي لكم جميعا. هادشي اللي كاين الإخوان بالنسبة لهاد الشركة ديال الفاسات. بالنسبة للجهاز ديال اليوم اللي هو الفاسات اكس 220، بالنسبة للعلبة ديالو فهو كيتجي على هاد الشكل هادي كما تتشوفوا. هذا ديال العلبة ديال الجهاز كيجي على هاد الشكل هادي. هنايا كيجيو المعلومات ديال الجهاز، كيجيو القنوات، عدد القنوات اللي كيخدم الجهاز، التونير ديالو، جودة الصورة، معلومات ديال الجهاز يعني اللي بغا يقراهم، اللغات اللي تيدعم، الاي بي جي، بزاف ديال المعلومات كيكونوا كاينين هنايا. وهنا هذه هي الواجهة ديالو بطبيعة الحال، هنا كيجي على هاد الشكل هادي. بالنسبة دابا غادي ندخلو ونفتحو العلبة إن شاء الله. بالنسبة لفتح العلبة فكيجينا في الجهاز كيجي على هاد الشكل هادي كيفما تتشوفوا. خليوه هنا من بعد نرجعو ليه. عندنا تيليكوموند تا هو غادي نحطوه هنا، نرجعو ليه من بعد. عندنا الشارجور جاي على هاد الشكل هادي، أو لادابتاتور كيفما يصح القول، لادابتاتور. عندنا كابل ديال HDMI فهو كيجي على هاد الشكل هادي. عندنا العوينة ديال الجهاز فهو كتجي على هاد الشكل هادي، وجوج بطاريات. كيجي عندنا سيبور التعلاق، ملصق كبير وملصق الدوبل فاس صغير، كذلك كتيب صغير. هذا اللي بغا يعرف اختصارات ديال التيليكوموند كيفاش تيجيو، اختصارات ديال التيليكوموند كيجي هنا عاوتاني اختصارات ديال المنافذ والمداخل ديال الجهاز، وهنا كيجي بالفرنسية بطبيعة الحال. اللي بغا يقراه فمرحبا. بالنسبة لهادي هنا كتجي هادو كيجيو عندنا ملصقات السيبورا، هنا جوج بطاريات، هنا عوينة ديال الجهاز، عندنا لادابتاتور نوعية جيدة صراحة، مخدوم زوين، كيجي على هاد الشكل هادي. بالنسبة للكابل ديال HDMI هي هاد الشكل هادي. بالنسبة للتيليكوموند ديالو يعني ما تخافوش الإخوان، بالنسبة للجودة ديالو
جودة متوسطة، ماشي جودة رديئة ولا شي حاجة. التليكوموند ديالو كيجي على هاد الشكل هادي، جودة متوسطة، يعني أزرار مزيانين خدامين مزيان، كيجيو فيه هاد الاختصارات بحال هادو. بالنسبة للتليكوموند ديالو الإخوة كيف ما قلت لكم متخافوش، فراهي متوفرة في السوق، وبزاف ديال الأنواع كيخدمو عليهم، بحال ديال فيزيون إكسترا، ستارسات 7060، ستارسات 7090، بزاف ديال الأنواع، بزاف ديال الأنواع كيخدمو على هاد التليكوموند هادي. يعني من هاد النقطة هادي فما تخافوش، يعني التليكوموند ديالها متوفرة في الأسواق المغربية. بالنسبة دابا غنجيو للجهاز، الجهاز كيجي على هاد الشكل هادي، كما تتشوفو هنا كاين منافذ التهوية من هنا، كاين منافذ التهوية من هنا. جهاز يعني مخدوم بطريقة مزيانة، يعني متقون، ديزاين زوين. بالنسبة لهنا فكنلقاو هنا التونير ديال الكابلي ديال السطاح، هنا لي بور يو اس بي، هنا بور الاش دي، وهنا الافي. بالنسبة للافي الإخوان، في حالة ما وقع لك مشكل في الاش دي مي تقدر تخدم به، في حالة ما كانت عندك تلفازة قديمة من النوعية القديمة مثلا ما فيهاش الاش دي مي تقدر تخدم بالافي. بالنسبة لهاد الجهة هنا فهنا مدخل ديال لادابتاتور ديال 12 فولت. بالنسبة لهنا كتجي المنفذ ديال العوينة، هنا بور ديال اليو اس بي واحد اخر، يعني كيجي فيه جوج لي بور اليو اس بي، واحد هنا وواحد هنا. وهادي بلاصة ديال الفلاش بالكاب ديال ار سي 232، يعني في حالة ما وقع فيه شي مشكل ولا هذا مبغاش يدوز باليو اس بي فكنضطرو ندوزوه بالكابل عن طريق اللودر ديالو. هذا خصائص اللي كاينة في الجهاز، يعني كجهاز فهو كيجي على هاد الشكل هادي، جميع الخصائص ديالو كيف ما ذكرنا. هادشي اللي كاين من هاد الناحية هادي. بالنسبة للمعلومات ديال الجهاز فهو كيجي من الأجهزة ديال الميني كيف ما تتشوفوا. بالنسبة للمعالج ديالو فهو من عائلة جي اكس 6605 اش. بالنسبة للدعم اللي كيجي فيه فهما يعني تابع أجهزة تابعة للقوساط، يعني كيقبل الخاصية الفي اي بي، يعني اللي كيبغي يشارجي الفي اي بي فهو خدام ليه. بالنسبة للشفرات ديال البيز أو الباور فيو فهي كيجلبهم بطريقة أوتوماتيكية، يعني اللي كيحتاج هاد النوعية ديال شفرات الباور فيو ولا البيز فهو كيدعمها بطريقة أوتوماتيكية. بالنسبة للقضية ديال الملتي ستريم، الناس اللي كتهتم بالقنوات ديال الملتي ستريم فهو لا يدعم ملتي ستريم صوت وصورة، من غير إلا كان عندك جهاز من النوعية اللي كتدعم الدولبي. إلا كان عندك جهاز اللي كتدعم خاصية الدولبي، يعني أجهزة التلفاز من النوعية الحديثة، فهو غادي يعطيك صوت وصورة. أما إلا كان جهاز التلفاز من النوعية القديمة فغاديش يعطيك صوت وصورة. بالنسبة للقضية ديال القنوات ديال الملتي ستريم، وبالنسبة للملتي ستريم فصراحة هي خاصية زوينة، ولكن ماشي الأغلبية اللي كتحتاجها، واحد الأقلية هي اللي كتحتاج هاد الخاصية هادي. فاللي كيبغي هاد الخاصية فأنا كنصحو ديما أنه ياخد أجهزة اللي هي في الفئة المتوسطة، ماشي في الفئة الاقتصادية، أنه يطلع شوية للفئة المتوسطة، ياخد جهاز اللي كيدعم الخاصية الملتي ستريم صوت وصورة كتكون انتيغري في الجهاز، يعني بلا ما يحتاج التلفاز اللي هو نوفو ولا اللي كيدعم داك الخاصية الخارجية. يعني هاد الجهاز إلا كان عندك تلفاز كيدعم الخاصية دولبي ديجيتال الخارجية، فهاد الريسيبتور غادي يعطيك صوت وصورة في القنوات الملتي ستريم. صافي. بالنسبة لهاد القضية الملتي ستريم احنا هضرنا عليها حيدنا. بالنسبة للخاصية ديال اليو اس بي تولان فهو كيدعم خاصية يو اس بي تولان، الا بغيتي بلاصة ما دير كلي ويفي ولا شي حاجة غدير الخاصية ديال ار جي 45 كديرها هنا في البور ديال اليو اس بي وكتربط كابل ديال الريزو مع الجهاز ديالك. هادي الخاصية دوزناها. بالنسبة للجهاز فهو كيدعم البوند 5 جي كيف ما تتشوفوا هنا، فهو كيدعم خاصية
بوند 5G، ولكن بشرط أن تكون كتوفر على كلي ويفي ديال 5G. يعني ما يمكنش تجيب انت كلي ويفي عاديه، تجيب كلي ويفي عاديه يعني نورمال اللي كاينه في الاسواق، وتقول جهاز ما خدمليش 5G. لان هادو راه كيكذبوا. يعني خاصك يكون عندك كلي ويفي فيها خاصيه 5G، داك الساعه هو غادي يطلع لك في الخاصيات ديال الويفي، غادي يطلع لك 5G. هادشي اللي كاين الاخوان من هاد الناحيه هادي. بالنسبه ندخلوا دابا ندوزو الخصائص ديال الشراكات اللي كيجيو في الاشتراك. كيف ما قلنا، فجهاز كيدعم من عائله ديال القوساط، كيدعم الاشتراك ديال الفي اي بي، كيجي فيه 12 شهر ديال الفوريفر و12 شهر ديال لي زابليكاسيون ديال ابولو التابعه للقوساط الذي لا يعول عليه. بالنسبه للتطبيقات فهو كيجي فيه 12 شهر ديال ماي اش دي، وعندنا 3 موا ديال الكي تي ان، وعندنا 3 موا ديال البرنس. صافي الاخوان، كيف ما قلنا كيدعم خاصيه الفي اي بي، كيجي فيها 12 شهر ديال الفوريفر، 12 شهر ديال الابولو، 12 شهر ديال الماي اش دي، و3 شهور ديال الكي تي ان، و3 شهور ديال البرنس. بالنسبه للتطبيقات هادشي كاين الاخوان. يعني ذكرنا الاشتراكات، ذكرنا الخصائص التقنيه، ذكرنا شنو كيدعم شنو ما كيدعمش. دابا غادي ندوزو للواجهه، غنوريكم الواجهه ديال الجهاز كيفاش تجي الواجهه ديالو في التلفاز، كيفاش تكونوا لي زابليكاسيون ديالو، القنوات ديالو كيفاش تيكونوا. ان شاء الله غادي نخليكم معنا. بالنسبه للواجهه ديال الجهاز كيف ما تتشوفوا، فهي كتجي على هذا الشكل هادي. عندنا هنا التطبيقات كيف ما تتشوفوا كيجيو في هذه الواجهه هادي. التطبيقات العدد ديالهم شحال كيجي فيه راه ذكرنا لهم في الفيديو. بالنسبه لبلاصه الانستالاسيون فهي تتجي على هذا الشكل هادي. هنا كاين ريغلاج لونطين، لانستالاسيون، هنا ديفو دوزين. فهاد الخاصيه هادي مهمه في حاله ما دوزتي ميزاجور وبغيتي تدير ضبط المصنع، فهي خاصيه مهمه. اون فوا دير ميزاجور او شي تحديث، من الاحسن دير هاد الخاصيه هادي. بالنسبه للريغلاج لونطين فهو كيجي على هاد الشكل هادي. هنا كيجيو الاقمار ومسائل. بالنسبه للنيتورك فهي كتكون هنا. بالنسبه لي بارامتر ديالو فهما هنا. خاصيه الريغلاج ديال السيستيم، عندنا هنا الريغلاج ديال اي سي دي ديال جوده الصوره وداك الشيء. هنا الا بغيتي دير التفعيل ديال هاد الخاصيه. وهنا هاد الخاصيه هادي اللي بغا يدير الشارج ولا يشارجي الشراكات ديالو ولا شي حاجه، ضروري مع هاد ابروبوز اس تي بي باش كتعطي ان سيد اللي غيشارجي لك باش كتشارجي الجهاز ديالك. وبالنسبه للواجهه ديال القنوات فهي كتجي على هاد الشكل هادي كيف ما تشوفوا هنايا. وبالنسبه للبلاصه ديال الاقمار فهما كيجيو على هاد الشكل هادي. بالنسبه للقنوات فهما كيجيو على هاد الشكل هادي. العيب الوحيد اللي عندهم في هاد الطيم هذا هو ان دابا مثلا بحال انا مثلا دابا كنصور القنوات ما تيبانوش في في, في الكاميرا. هذا هو العيب اللي عندهم هنا. ولكن القنوات ملي كيكونوا ملونين ولا شي حاجه فراه تيبان. القنوات ملي كيكونوا ملونين ولا شي حاجه فراه تيبانوا باللون الاخضر، وبالعين المجرده راه تيبانوا. هذا عيب بسيط كاين في هذه القضيه ديال الميني ديالهم، ولكن كيبقى ميني زوين مستيلي، احسن بزاف ديال لي مينو اللي كاينين. صراحه مينو زوين كيف ما تتشوفوا. هنا كتبان لابار، هنا البلاصه ديال القنوات، هنا البلاصه ديال هذه. الا قربناها وهي غادي تبان لكم دابا. كيبان على هذا الشكل هذا الاخوان. دابا راه بانوا لكم القنوات. صافي الاخوان، هذا بالنسبه للواجهه ديال الجهاز. وهنا زبنانا الكرام متتبعينا الاعزاء، وصلنا للنهايه ديال الفيديو ديالنا. بقات لينا حاجه وحده اللي غنذكرها لكم، هي الثمن ديال الجهاز. فالثمن عندنا حنا في ستور بلانيت ريسيبتور فقط 260 درهم. يعني جهاز كيوصلك مقاد ناضي بالميزاجور ديالو، بالقنوات ديالو، بالمسائل ديالو، فقط 260 درهم.
بالنسبة للثمن ديال الجهاز. بالنسبة للتوصيل فالتوصيل متوفر في جميع المدن المغربية فيما كنت في المغرب فقط ب35 درهم، يعني ثمن الجهاز 260 درهم، وبالنسبة للتوصيل 35 درهم. فيما كنت في المغرب الجهاز ديالك يوصلك فقط ب35 درهم. هادشي اللي كاين الإخوان بالنسبة للمراجعة ديال الجهاز ديال اليوم، اللي هي كانت حول الفاصات الإكس 220. ذكرنا لكم الاشتراكات، ذكرنا لكم مميزات الجهاز، مساوئ ديال الجهاز، عرفنا لكم بهاد الشركة ديال الفاسات، والثمن راه ذكرناه لكم تا هو فقط 260 درهم. التوصيل 35 درهم جميع المدن المغربية. فاللي بغى شي حاجة يتواصل معنا في الرقم اللي كيبان أمامكم، اللي هو 06 35 48 87 76. هادشي اللي كاين الإخوان. نتلقاوكم إن شاء الله في مراجعة جديدة وجهاز جديد. تحياتي لكم جميعا ودوزوا بخير.